السؤال المتكرر اللي هو السماعات بقى، انا عايز اعرف السماعات الالماني ولا السماعات الدنماركي ولا السماعه الامريكي. الحقيقه هتعرفوا لما اجي اشرح لكم، هتفهموا هو ليه السؤال ده يعني بيكهربني بصراحه. كمان من ضمن الاسئله، أنا كنت كتبت الحاجات دي، اللي كان من ضمن الاسئله كمان، يعني حد بقى عارف كمان اسامي السماعات فبيقول لي بقى اسم الشركه دي احسن ولا اسم الشركه دي، فده برضه هنجاوب عليه. وانا برضو عايز ارجع لنقطه اساسيه. انا بدات اعمل الصفحه دي وبدات اعمل التوعيه بصراحه علشان حاجه انا كنت بدات اشوفها مؤخرا، هي اللي خلتني اتكلم. انه كتير قوي قوي من الناس اللي شفتها واتعرفت عليها ولابسه سماعات مش بتستفيد منها تماما، يعني في غالب الاحيان بتقلع السماعه اصلا وما بتستفيدش منها خالص. فده الحقيقه كان وجعني، يعني ان احنا يعني لا عارفين بنختار السماعه ازاي ولا بنستفيد منها، وبنصرف، ممكن نصرف فلوس على سماعات بطريقه مش صح، وابقى يعني رميتها على الارض يعني. فخلينا ارجع بقى معاكم للسؤال اللي احنا بنساله. والحلقه دي بالنسبه لي هي اساس، حلقه اساس للي جاي بعد كده، زي الحلقات اللي اتكلمت عنها عن العشر اولويات في السماعه اللي لازم تدور عليها. دي بالنسبه لي اساس مهم في طريقه التفكير وانا بختار السماعه. والحلقه دي اساس في فهم بقى ايه الحاجات التكنولوجيه اللي انا عايز اشرحها بعد كده مستقبلا. اعرف افرق بقى بين الشركه دي والشركه دي ازاي. فالحلقه بتاعت النهارده دي بالنسبه لي اساس مهم قوي للي جاي. خليني ابدا معاكم بقى نفهم الشركات، وابدا من تحت خالص. احنا عندنا شركات السماعات كتير قوي بعكس شركات القوقعه. يعني شركات القوقعه هم 4 شركات، وهبقى اتكلم عنهم في حلقه تانيه، بس خلاص هم متحددين كده. انما شركات السماعات كتير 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 بشكل مهول، واسامي ما بتخلصش. فهعرف مين احسن من مين، وغالبا احنا حتى كمستهلكين او مستخدمين للسماعات ما بنعرفش ان احنا نسال على السماعه الصح ازاي. ف... فاي حد بيقول لنا اي حاجه ممكن نصدقها. اول حاجه نبدا نبني عليها انه شركات السماعات فيها نوعين. يعني مجازا كده هبدا اقول ان شركات السماعات بتتقسم لنوعين. نوع عنده عنده ايه بقى؟ عنده قسم اسمه ار اند دي، ريسيرش اند ديفلوبمنت، او البحوث والتطوير. ماشي. القسم اللي بيبقى عنده الار اند دي ده، او البحث والتطوير، الشركه اللي بيبقى عندها القسم ده بيبقى القسم ده اصلا دوره في الحياه في الشركه دي ان هو يشوف ايه الجديد في التكنولوجيا اللي يقدر يحطها في السماعات بتاعه الشركه، بحيث انها تخلي اداء السماعه اقرب ما يمكن للاذن الطبيعيه، للسمع الطبيعي اللي ربنا خلقه. طبعا في فرق بين السمع الطبيعي اللي ربنا خلقه سبحان الله يعني، وما بين السمع الصناعي بتاع القوقعه وبتاع السماعه. في فرق كبير، والفرق ده اكثر حد يحس بيه هو اللي فقد سمعه على كبر. لكن السماعات دي بقى او الشركات دي فاهمه الفرق، ان في فرق كبير. ودور القسم ده ان هو يطور بقى، يقعد يطور ايه المشاكل، فين الحاجات الفجوات الكبيره دي، طب نحسنها ازاي. كل ما كان القسم ده كبير قوي، كل ما كانت التكنولوجيا بتاعت السماعه دي تبقى يعني متقدمه اكثر. فده النوع الاولاني في شركات السماعات. في نوع تاني بقى من شركات السماعات ما عندوش ار اند دي. بيبقى ده واحد يعني اقصى حاجه بيعملها ايه، لو حد بقى كويس، شركه يعني نوعا ما كويسه، بيروح للنوع الاولاني من الشركات ويخاطبهم، يقول لهم انا ممكن اشتري تكنولوجيا قديمه كنت انتوا عملت بيها سماعات مثلا من 10 15 سنه وانتج بيها السماعات بتاعتي. انا الفرق الاولاني اللي انا هقسم بيه الشركات. لما انا هتكلم عن احسن شركه سماعات، طبيعي كده هبدا الغي النوع التاني ده، وهركز على النوع الاولاني اللي هو بتاع ايه،
بتاع اللي عنده ار اند دي، هو ده اللي اكيد التكنولوجيا بتاعته هتبقى يعني عنده احسن احسن ايه تطور، او احسن ايه سماعات. واكيد هي دي المنافسه في الحته دي، وده الحقيقي. ولكن برضه شركات كتير المتخصصين بقى في المجال ده من زمان، المتابعين اللي بيقيموا بقى الشركات دي وبيحددوا مين الاكبر ومين الناجح ومين اللي ساهم في تطور الصناعه بتاعت السماعات والمعدات السمعيه، قدروا ان هم يقسموا او يحددوا مين الكبار، مين اكبر شركات في هذا المجال. فانا بصراحه ركزت مع التقسيمه دي ولقيتها بالنسبه لي انا تقسيمه مريحه في المتابعه، وان انا اعرف بقى مين احسن ومين، يعني بختار من القائمه اللي هم حددوها دي. فهم كانوا محددين فكره السبعه الكبار، كان فتره من فترات كانوا اسمهم السبعه الكبار وبعدين السته الكبار. المهم بقالنا من 2018 نقدر نقول ان هم الخمسه الكبار، عاملين كاتيجوري اسمها الخمسه الكبار في عالم السماعات الطبيه. الخمسه الكبار دول هو ده اللي انا هتكلم عنهم، وهو ده اللي انا بتارجت اني اختار منهم احسن سماعات. الخمسه الكبار ده خلينا هو ده اللي انا هعرفكم عليهم النهارده، ان دول اللي بيقدموا احسن سماعات. هعرفكم عليها وهعرفكم ليه السؤال بتاع السماعه الالماني ولا السماعه الامريكي احسن ولا السماعه الماركي ده سؤال مستفز شويه. بس خلي بالكم الخمسه الكبار في الحقيقه هم 17 شركه. الخمسه الكبار في الحقيقه هم خمس مجموعات، 5 جروبس. فكره الجروب جايه هي حاجه معروفه في السوق عموما، ان الشركه الناجحه في مجال، تلاقي في شركه مثلا في نفس المجال على حسب مين الشركه الاكبر، المنافس الاكبر اللي معاه فلوس يحب يشتري المنافس بتاعه. ده ما حصل مثلا في مصر ان شركه اوبر اشترت شركه كريم. فنفس الفكره كل يوم كل سنه بقى لها 40 سنه شركات السماعات المنافسه بتقعد بتحاول انها تستحوذ على المنافسين بتوعها. المنافسات دي والاستحواذات دي في الاخر عملوا 5 جروب. هكلمكم عن ال5 جروب، هو ده اللي انا يعني ببني عليه اختياراتي. الجروب احنا قلنا 17 شركه، انا هبدا بالعدد القليل وبعدين هكبر، يعني هتكلم في اقل جروب كعددا وبعدين لحد تصاعدي يعني. فاقل جروب هو واحد، هي شركه واحده مش جروب، اللي هي شركه ستاركي. وشركه ستاركي شركه امريكيه. الجروب الثاني جروب اسمه جي ان، هم حرفين كده جي ان، معرفش ايه جي ان ديت، لكن الجروب ده فيه 3 شركات. خلي بالكم ارجع تاني للحته بتاعت الجروبات. الجروب لو فيه اكثر من 3 شركات او اكثر، فبيبقى في شركه تعتبر نقول عليها مثلا الاخت الكبيره، دي الكبير بتاع الجروب. والباقيين هم دول اللي هم ايه، الشركه الاخت الكبيره اشترت الاخوات التانيين او الشركات التانيين. فانا الاخت الكبيره دي هتلاقيها دايما هي المصدر، او السماعات بتاعتها هي نفس السماعات بتاعت الشركات، باقي شركات الجروب. الاجهزه المساعده هي نفسها بالظبط الاجهزه المساعده في باقي شركات الجروب. بيختلفوا في الاسم، يعني هو هنا بيسمي السماعه اسم، ونفس السماعه دي في الشركه في نفس الجروب باسم تاني. هم نفس الشكل ونفس التفاصيل، ويختلفوا بقى ان كل شركه ليها بصمه خاصه في السوفت وير بتاعها. فانا هبدا اقول لكم في كل جروب مين الاخت الكبيره في الجروب ده عشان نبقى فاهمين يعني ايه كلمه الاخت الكبيره دي. فالجروب جي ان فيه 3 شركات، الاخت الكبيره فيها هي ريساوند. ريساوند دي شركه دنماركيه، ودي اول شركه دنماركيه اتكلمت عنها. الشركتين التانيين شركه اسمها بيلتون، ودي شركه اصلا امريكيه، وشركه انترتون ودي شركه المانيه. فده جروب واحد، في شركه دنماركيه وشركه امريكيه وشركه المانيه، وهم نفس السماعات ونفس المخرجات
ونفس الشكل ونفس الاجهزه المساعده. ثالث جروب برضه فيه 3 شركات. الجروب ده اسمه سونوفا. سونوفا الاخت الكبيره فيها شركه فوناك. شركه فوناك دي شركه سويسريه، وبعد كده شركه يونيترون في نفس الجروب ودي شركه كنديه، وشركه هندتون ودي شركه المانيه. يبقى دي كده تاني شركه المانيه اتكلمنا عنهم لحد دلوقتي. بعد كده الجروب الرابع اسمه ديمانت. ديمانت ده اسم العيله اللي عملت شركه اوتيكون، سماعات اوتيكون. يبقى كده احنا عارفين كده ان شركه اوتيكون دي واحده من شركات الجروب بتاع ديمانت. واوتيكون هي الاخت الكبيره في الجروب، يعني هي الاساس وهي اللي اشترت باقي الشركات المنافسه. طب ايه باقي الشركات المنافسه او باقي الشركات بقى اللي في الجروب بتاع ديمانت؟ شركه بيرنافون السويسريه، وشركه سونيك ودي برضو امريكيه. كده ثالث شركه امريكيه برضو اتكلمت عنهم في الخمسه الكبار. في شركه رابعه، الشركه الرابعه دي اسمها فيليبس. عملوا البراند بتاع فيليبس ده للسماعات، هو نفس السماعات بتاعت برضو اوتيكون، نفس الفكره بكل شركات الجروب. بس فيليبس مش موجوده في المنطقه العربيه خالص. ممكن تلاقيها في اوروبا، ممكن تلاقيها اعتقد في امريكا، ممكن تلاقيها في بعض الحتت في اليابان مثلا، لكن في المنطقه العربيه مش موجوده. فكده احنا جروب ديمانت كده فيه 4 شركات. 4 شركات. الجروب الاخير الخامس اسمه WSA، ده جروب تفاصيله كتير شويه. الجروب ده كده فيه حوالي 6 شركات. والجروب WSA ده في الحقيقه هو 2 جروب واتحدوا مع بعض قريب. WSA ده جروب اتحاد ما بين جروب وايدكس وده كان شركتين، وجروب اسمه سيفانتوس وده كان حوالي 4 شركات. 4 شركات سيفانتوس وشركتين وايدكس اتحدوا مع بعض وعملوا جروب اسمه WSA. طيب الجروب ده جروب وايدكس طبيعي فيها وايدكس اللي هي شركه برضه شركه دنماركيه، ودي ثالث شركه دنماركيه اتكلم عنها. وفيها شركه ايطاليه اسمها كوزيلجي. فدول شركتين بتوع الجروب بتاع وايدكس. والجروب بتاع سيفانتوس اللي اتحد مع وايدكس في شركه سيجنيا اللي هي كانت سيمنز زمان. الناس اللي لابسه سيمنز خلاص ما عادش في كلمه سيمنز دي. سيمنز اتغيرت بقت سيجنيا من 2016. سيفانتوس فيها سيجنيا وفيها ريكسون وفيها A&M دي انجليزي، وفيها اوديو سيرفيس. فالجروب ده مع جروب وايدكت عملوا جروب WSA وده فيه 6 شركات. قلنا 6 4 10 و3 و3 يبقى 16 و1 17 شركه. عدد كبير برضه، يعني هم دول ال5 الكبار بس برضه عدد كبير. انا شخصيا بقى لما بحب اتابع لما اجي اشتري سماعه وكده انا بركز على الاخت الكبيره في كل جروب. بركز على ستاركي، بركز على ريساوند في الجروب بتاع جين، بركز على فوناك في الجروب بتاع سونوفا، بركز على اوتيكون في الجروب بتاع ديمانت، وبركز على سيجنيا في الجروب بتاع WSA. ممكن وايدكس برضه في الجروب بتاع وايدكس. انا كده قدرت اقول لكم المنافسه في احسن السماعات موجوده في انهي مجموعه الشركات. ولكن هل ده معناه ان انا لما اروح اي شركه من دول اخد اي سماعه يبقى هي دي كده تمام؟ طبعا الغلطه دي وقع فيها كتير من الناس اللي شافوا الفيديو اللي انا كنت بتكلم فيه عن سماعتي والريفيو بتاعها، فقالوا ستاركي يبقى دي ستاركي دي احسن شركه، ويروحوا ياخدوا اي سماعه وياخدوا سماعه. اغلب الناس اللي راحوا ستاركي بقى من 4000 واحد اللي شافوا الفيديو رجعوا بفيدباك مش كل الناس خدت انبسطت من السماعه. ازاي نختار بقى من الشركات دي احسن سماعه؟ ده اللي انا هتكلم عنه المره الجايه ان شاء الله. لكن النهارده انا خلصت فكره احسن شركه سماعات. مين احسن شركه سماعات؟ فبالتالي لما حضرتك تقول لي بقى السماعه الالماني احسن ولا السماعه الدنماركي، طب انهي سماعه الماني؟ احنا عندنا هنزتون الماني، عندنا انترتون الماني، عندنا سيجنيا الماني، عندنا كذا شركه الماني. فانت بتقصد انهي واحده فيهم؟
غالبا بيطلع شركه غير دول، يعني بيطلع شركات من النوع الثاني اللي هي مش مش في الخمسه الكبار. ففكره ان انت تسالني بالجنسيه حاجه محيره جدا. شكرا جزيلا ليكم، اشوفكم مره جايه ان شاء الله.